وهنا بعد ما كملت الطياب، هانتوما كما كتشوفوا كيجي هاد الملوي مخمر، كيجي رائع باقي سخون. داكشي علاش كنقيسو ونحيد يدي. هانتوما كيجي من الداخل كتجي فيه ديك الخميره. هانتوما. السلام عليكم ورحمة الله. غادي نحضر معكم ملوي مخمر كيجي بواحد الحجم اللي هو كبير. هنايا عندي 400 غرام ديال الدقيق الابيض، غادي نزيد عليه 400 غرام ديال الدقيق الفينو، يعني المجموع 800 غرام. غادي ندير واحد المعلقة صغيرة تاع الخميره الفورية، وغادي ندير الملحة، غادي ندير معلقه تاع العسل، ممكن تعوضوها بالسكر. وغادي نجمع العجينة ديالي بالماء دافي. صافي غادي ندير العجينة ديالي تعجن في العجانه حتى تعجن ونرجع معكم. هنا بعد ما تلكات العجينة هانتوما انا غادي نغطي عليها ونخليها، ما غاديش نخليها وقت طويل، غنخليها غير واحد 20 دقيقة هكا ترتاح وندوز باش نكورها، لحقاش فيها الخميره ما غاديش نخليها حتى تخمر. صافي غادي ندوز باش نكورها. هانتوما غنديرها في هذا الحجم هذا هكا. نقص من هذه شوية. صافي غادي نكملها كاملة هكا نكورها. هنا بعد ما كورت العجينة غادي ندير لها واحد البلاستيك، غادي نخليها غير بين ما نوجد باش غادي نطلقها. هنايا عندي الفينو هانتوما غادي نزيد عليه واحد نص خمارة، النص ديالها. وهنا عندي الزبدة اللي ذوبتها، صافي. وها الخلطة عندي جاهزة. دابا غادي ناخذ شوية الزيت نرش به هكا شوية. صافي غادي ناخذ هاد الخلطة هادي غادي نديرها هكا ما بين كويره وكويره هكا. صافي غادي نستمر بهاد الطريقة حتى نكمل وندوز نطلقهم. بعد ما كملتهم دابا غادي ندوز باش نورقهم. صافي دابا غادي ندوز كما قلت لكم باش غادي نطلقهم. صافي، وغادي نطوي هكا وانا يديا مرخوفه هكا. وهذا كندخلو هنايا في الجناب هكا وكنجمع به هكا. هانتوما بهاد الطريقة هادي. دابا غادي ندوز باش نقرصهم ونطيبهم مباشرة. انا خديت واحد كيسو صافي، غادي نقرص فوق منه باش منين نهزها ما تخسرش ليا هاد مسمنه او مخمره، لحقاش فيهم الخميره. شحال كيجي كيتنفخ هانتوما، كيجي رائع هاد المسمن مخمر. غادي نستمر حتى نكمل الكمية اللي عندي. وهنا بعد ما كملت الطياب هانتوما كما كتشوفوا كيجي هاد الملوي مخمر، كيجي رائع باقي سخون. داكشي علاش كنقيسو ونحيد يدي. هانتوما كيجي من الداخل كتجي فيه ديك الخميره، هانتوما كتجي فيه ديك الخميره. وكما شفتوا معايا راه هذاك القياس اللي عطيتكم راه 400 غرام ديال الدقيق الابيض و 400 غرام ديال الدقيق الفينو، كتعطي هذه الكمية هذه ما شاء الله. وملويات اللي كبارين هانتوما بحجم اللي هو كبير. وهنايا غادي نقول لكم تبقاو على خير حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.